بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الكلام بالسلام على خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه رأيكم تيجي النهاردة نسهر في ملاهي مرسى مطروح؟ يلا بينا. بس قبل ما نبدأ، يلا بسرعة الكومنت الحلو بتاعك، ولو ما اشتركتيش اشتركي وفعلي زر الجرس، خليه على الاسود علشان يجيلك كل فيديو جديد بنزله يجيلك اشعار بيه. وكمان كومنت حلو زيك واللايك بتاعك يا قمرايه انتي. ربنا يخليكوا ليا يا رب ويديمكم نعمة في حياتي. يلا بينا بقى نتفرج على الملاهي. بصوا، احنا علشان زي ما قلت لكم قبل كده في مصيف الروقان، في فيديوهات قبل كده عملتها لكم عن المصيف برضو، هتلاقوها قبل الفيديو ده. برضو مصيف الروقان، بصوا الدنيا هادية ازاي. بصوا يعني في كام نفر خفيف كده بسيط. بصوا، دي طبعا لعبة العربيات. الدنيا هادية ورايقة، مش زحمة، مش هيصة. ولو نفر واحد في اللعبة بيشغلوها مفيش أي مشكلة عندهم. بصوا الروقان، بصي هادية ازاي الدنيا، مش مفيش الزحمة دي. مرسى مطروح ميزتها ان كل ما تمشي في حتة هتلاقي ملاهي. الملاهي كتير قوي هناك. مش مبنى ولا حاجة، بالعكس هي عبارة عن أرض فاضية كده وليها بوابة بتخشيها. بصي، اللعبة كلها شغالة وفيها طفل واحد راكب. دي الميزة فيها، ان لو طفل واحد او واحد بس يعني اللي راكب بيشغلوا اللعبة عادي، مفيش أي مشكلة. دي لعبة البندول جميلة تحفة، بس للأسف جوزي مرضيش يركبها لي، خاف عليا. قال لي لا خطر، مع ان انا ما بحبش غير الالعاب الخطر. يعني الالعاب اللي هي اللي زي كده ما تستهونيش، الالعاب الهادية دي ما تستهونيش. يعني ما اجريش عليها. ممكن اركبها ما اركبهاش خلاص مش مشكلة، ما اجريش عليها. لكن بندول، الاعصار تحفة برضو، ركبتها قبل كده كان في دريم بارك. كانت جميلة برضو. قطر الموت برضو جميل جدا. في ألعاب كده اللي هي الألعاب اللي فيها إثارة. دي اللي بتبقى جميلة حلوة، دي اللي أحبها. لكن الألعاب الهادية دي الأساتك والبان كده زي ما بيقولوا، لا ماليش فيها. بص بقى البندول اشتغل، بصوا تحفة. بصوا بقى، تعالوا كده استمتعوا كأنكم راكبينها. تخيلوا نفسكم كده راكبينها وبتلف بيكم كده. شايفين الجمال؟ شايفين المتعة بتاعتها؟ كان نفسي اركبك، كان نفسي والله. بصي هتقلب دلوقتي، هتتقلب دلوقتي. بصي الجمال، بصي الحلاوة. جميلة، جميلة ما شاء الله. جوزي كان معايا مرضيش يركبها لي. بصي، بصي تحفة فعلا، متعة. هي الألعاب دي بقى اللي تستهواني، أنا أحب الألعاب اللي زي كده. لكن الألعاب اللي هي الفنجان والساقية والكلام ده ماليش فيها يعني. ما احسش ان انا لعبت حاجة. عايزة العب حاجة كده فيها إثارة زي كده. بصوا جميلة ازاي، تحفة تحفة ما شاء الله جميلة. اللي بيحب الألعاب اللي زي كده زي يكتبوا لي في الكومنتات. اللي بيحب الألعاب اللي فيها الإثارة اللي زي كده اكتبوا لي في الكومنتات. واللي بيحب الألعاب الهادية برضو يكتب لي في الكومنتات، يقول لي لا أنا ما بخاف مثلا من الألعاب دي أو ما بحبش الألعاب دي، أو بحب الألعاب الهادية. اكتبوا لي بتحبوا أنهي ألعاب بالظبط. زي كده بتحبوا الألعاب اللي فيها إثارة كده وفيها نسبة خطر شوية، ولا بتحبوا الألعاب الهادية؟ وادي الساقية اهي، هنقرب عندها دلوقتي برضو ونشوفها. هو كان يوم جميل بصراحة. وادي الفنجان اهو من بعيد، وهنقرب عليه دلوقتي برضو ونشوفه. بصوا، طفل واحد اللي راكب ومع ذلك بيشغلوا اللعبة. دي ميزتها بقى في مصيف الروقان. بصوا، عبارة عن براد وحواليه فناجين وبيلف كده. جميلة برضو حلوة. دي الساقية برضو هنروح لها كده ونشوفها. بس ما تنسنيش بقى زي ما قلت لكم زي ما اتفقنا، انزلي كده لو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي، فعلي زر الجرس، اللايك الحلو بتاعك وكومنتي محفز كده يشجعني. يا جماعة الفيديو بيترفع بالكومنتات واللايكات والاشتراكات، فعلشان كده القناة تكبر بيكم وليكم واحنا مع بعض. ادعموني كده بالاشتراك وباللايك وبكومنت محفز كده،
وكومنت قمر زيكم. إيه رأيكم بقى في المصيف ده؟ مصيف روقان والّا مش مصيف روقان؟ وسهرة حلوة في الملاهي والّا لأ؟ اكتبوا لي برضه في الكومنتات وعرّفوني بتحبوا مصيف الروقان والّا لأ؟ بتحبوا الألعاب الهادية والّا الألعاب اللي فيها إثارة؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.